Bonjour tout le monde. Je me présente, je m'appelle Iman, je suis marocaine et j'ai créé cette chaîne YouTube pour enfants, pour aider les gens qui ont envie d'apprendre euh, la langue française euh, ou bien améliorer leur niveau. Du coup, ça sera une chaîne où je vais essayer de faire tout mon mieux et d'expliquer même les leçons بالدارجة المغربية. أنا المغربية كنهضر بالدارجة وغنعاونكم إن شاء الله باش تفهموا الفرنسية وتدخل لكم من راسكم أكثر وتبغيوها كلغة، حيت كنشوف بزاف ديال الناس اللي ما كت... اللي كتخلعهم الفرنسية بالعكس هي كلغة إلا عجبتكم وإلا بغيتوها غادي نشدوها دغيا. دونك كان هذا هو الهدف ديالي من انني نكري هاد لاشين هادي، وبغيت ان شاء الله الفائده تعم علينا كاملين، وان شاء الله لي فيديوهات ديالي حتى هما كنتمنى يعجبوكم. المهم انا بغيت اول حاجه نشارك معكم هاد الموقع هذا، كنتمنى انكم تدخلوا ليه وتشوفوه. متاكده بانه غادي يعجبكم بزاف. فيه حوايج زوينين اللي غادي يعاونوكم، فيه مواد مختلفة ماشي غير اللغة الفرنسية، ولاني الطريقة باش كيعلموا اللغة الفرنسية كنظن ما غتلقاوهاش في شي بلاصة اخرى. يعني واخا تخلصوا فلوس في مدارس اللي كيعلموا اللغة، وتقدر ما تكونش بهاد لا كاليتي ديال هاد لو سيت هذا صراحة. المهم انا هذاك الشيء علاش بغيت نشارك معكم التجربة ديالتي في لو سيت. وغنبداو ندخلو لو كور. لا باج ديال لو سيت هي هادي، فيها هاد الشيء. مهم هادو لي كور اللي كاينين. كاينين دي كور ديال مواد مختلفة من جامعات معروفة بحال ESAM Université, Institut Polytechnique de Paris, Université de Paris, لو سنام، université fédérale. المهم كاينين هنايا بزاف ديال لي زونيفرسيتي اللي كتحط دي كور ديالها اون لين، واللي ملي كتبريباري داك الكور اونفان كيعطيوك واحد لا سيرتيفيكاسيون. تقدروا تحطوها في السي في ديالكم باش تعطيو واحد لا فالور اجوتي لو سي في ديالكم، كوم كوا باش يعرفكم بحال مثلا هذاك المشغل انكم ما كتضيعوش وقتكم في الخاوي، كديروا شي حاجه في حياتكم. يعني كتقرا، يعني انت عندك واحد ديبلوم مثلا في القرايه من شي جامعه ولا هذا، وكتزيدوا بواحد ديبلوم ديال بحال هكا اونلاين، راه فهمتي كتخلي المشغل كياخد عليك واحد النظره زوينه بلي داك السيد ما كيضيعش وقته واخا كيكون جالس بوحدو في الدار كيقرا. هذه واحد الحاجه غادي ياخدها عليك واحد الفكره غادي ياخد المشغل غتكون زوينه. على اي باش ما نقويش عليهم هضره بزاف ندخلوا نشوفوا لو كور. هنايا كندخلوا المي كور، وحتى لو سيت راه سهل بزاف. تقدروا زعما تدخلوا تكريو لو كونط ديالكم بطريقه سهله بزاف، وما كيتطلبش زعما كاين مجهود كبير ولا فلوس ولا ديجا سي غراتوي و سي اميوزون. الحاجه الزوينه بزاف هو انه كتعلم وانت مرتاح زعما. ما كتحسش براسك باللي راك كتقرا شي حاجه، كتحس براسك راك كتقرا الفرنسيه، كتحس براسك بحال راك غير ملاهي، غير مدوز الوقت، غير فهمتي. هذه حاجه زوينه. هذه لاباج ديال لو كور كتكون على هذا الشكل هذا. هنايا كيكون لو كور، انفو دو كور، ديسكوسيون هنا فين كيهضروا معاك الاساتذه، parfois progression ديالك، l'attestation de suivi
كتكون في الاخر ديال لا فورماسيون لي كيسيون. الا كانوا عندك شي كيسيون كتقدر تدخل لهنايا تكتبهم، ولا تقدر غير تقرا لي كيسيون ديال ناس وحدين اخرين. هنا كيعطيوك حوايج باش يعاونوك كيفاش تخدم في هذا في لو سيت. découvrir les personnages du MOOC, naviguer dans le cours et réaliser les activités, ajouter sa photo de profil. نشوفو découvrir les personnages du MOOC. بالنسبة le MOOC شنو هي la signification du mot MOOC؟ هي une formation en ligne كتكون هذا كتكون من بعد منها واحد اتيستاسيون ولا سيرتيفيكا. داكشي علاش كيسميوها موك. كاينين انواع اخرين ديال لي فورماسيون اون لين اللي كتكون فورماسيون ديبلومونت. هادي فورماسيون موك كتكون سيرتيفيي، يعني ملي كدوزها كتاخد سيرتيفيكاسيون. هذا هو المقصود بديك لو مو موك. لو سيت سميتو فان موك. Les personnages du MOOC vivre en France niveau A2. بالنسبة لهاد لو كور هذا ديال vivre en France فيه بزاف ديال لي نيفو. كاين لو A1 لو A2 وكاين ماكثر، كاين B2 كاين C. المهم يونا بلان. كما كتشوفوا هنايا كاينين لي بيرسوناج ديال هاد لو مو. كاينه لوسي et votre professeur de grammaire et macro votre guide culturel. وبالنسبة لي أنا je m'appelle Imen. bonjour, salut. كاينين هادو les personnages Aïcha, Peter, Maria, Rajon, Tania, Arun et Yuta vous accompagnent dans la découverte de la langue et de la vie en France. Les personnages كاين Arun Ali, 42 ans, marocain, situation familiale, marié à Yasmine, 2 enfants, عنده جوج ولاد. Sarah, عندها 13 ans, et Ilyas, عنده 7 ans, profession chauffeur de VTC, adresse, il vit à Paris. كاينه هاد البنوته هادي Aïcha Demba, عندها 25 ans, sénégalaise, situation familiale, célibataire sans enfant. Profession vendeuse, depuis 6 mois en CDI, et adresse, il vit à Marseille. Tania Fedorovna, 36 ans, russe, situation familiale, divorcée de Piotr, ex-mari, une fille, Nina, 6 ans, profession journaliste, adresse Montpellier. Et il y a Yuta Watanabe, 52 ans, japonais, situation familiale, célibataire sans enfant, profession cuisinier, indépendant, adresse, il vit à Lyon. Maria Gomez, 23 ans, chilienne, situation familiale, passée à Louis, enceinte, profession étudiante en histoire de l'art, adresse Toulouse, depuis 6 mois. كنظن باقي لنا هاد الكاركتير وهذا. Peter Finnegan, 37 ans, irlandais, situation familiale, marié à Joël, مزوج بجوال, عنده un enfant, est un adopté مربي, profession chômeur. هو دابا حاليا بلا خدمة، بالحق كان انفيرميي وجلس من الخدمة. adresse Périgueux. Rajon Selvarajah, عنده 43 ans, Sri Lankais, situation familiale, marié à Shalini, enceinte, et sa femme est enceinte. Un fils, Kajan, 10 ans, profession développeur informatique, travaille en entreprise CDD, adresse La Courneuve.
بون كنظن هادو هما لي بيرسوناج اللي غيكونوا عندنا في هاد لا فورماسيون هادي، مزيان تعرفوا عليهم باش نعرفوا علاش باش نعرفوا هاد لو موك شكون غادي يكون فيه، تعرفوا على بعضياتنا. كنتمنى انكم تخليو لي حتى معلومات عليكم باش نتعرف عليكم، نتعرفوا على بعضياتنا اكثر. المهم هذا هو لو موك ديالنا، هذه هي لا فورماسيون ان شاء الله اللي غادي نبارطاجيها معكم. اولا غتكون عندنا بروندر لو مترو، الا كنا باغيين ناخذوا ان مترو في لا فرانس شنو غير خصنا نديرو. من بعد غادي نشوفوا لي كوميرس تجاره، نيغوسيي مارشاندي. نيغوسياسيون هي كنتشطر مع شي واحد، كنتشطر معاه، كنقول له لا هذه غاليه، لا نقص لي شويه، لا هذه لا هذه. لي رونسينيومون ادمينستراتيف، لي رونسينيومون الارشادات الاداريه. كونسولتي ان ميدسان، نمشي نشوف طبيب. ليكول مدرسه. لا بيتيت انفانس، لا بيتيت انفانس الطفله الصغيره. travailler en France، تخدم في فرنسا. لي لوازير كولتوريل، الهوايات الثقافيه. لو سبور الرياضه. لي فيل فرانسيز، المدن الفرنسيه. لو لوجمون البيت ولا المكان للسكن. لا غاسترونومي فرانسيز، الاكل الفرنسي. لي تراديسيون كولينير بحال قلتي التقاليد ديال فرنسا في الاكل. لابيرو اون تيراس، لابيرو اون تيراس، تيراس هو السطح، لابيرو كنظن شي. المهم لي بوتيك اوفيرت لو ديمانش، المحلات اللي كتكون محلوله نهار الحد. ايفالواسيون امتحان. ولو كيسيونير دو فان دو مو. ان شاء الله نوصل معكم حتى لو كيسيونير دو فان دو مو. بالنسبه لدابا غنقول لكم تهلاو، نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه.